السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم وصفة اللحم اللي كنطيبوه في الكوكوط أو في طنجرة الضغط، ومن بعد نحمروه في الفران. كيجي لذيذ بزاف، ما فيهش بزاف ديال المقادير وسهل جدا خصوصا بالنسبة للمبتدئات. غادي نشارك معكم أيضا وصفة ديال جوج ديال السلطات بالخضر، أيضا ساهلين وصحيين. كنتمنى إن شاء الله يعجبكم الفيديو وتستافدوا منه. نبداو بسم الله. أول حاجة غنبداو هي غنوجدو الخلطة ديال التوابل. بالنسبة لجوج كيلو ديال اللحم ديال العجل، أنا عملت ملعقة كبيرة ديال الملحة، ملعقة صغيرة ديال الفلفل الأسود، وغنستعمل أيضا واحد نصف ملعقة صغيرة ديال الخرقوم أو الكركم، نصف ملعقة صغيرة ديال السكنجبير أو الزنجبيل. وهاد التتبيلة هادي ممكن تغيروا فيها، تضيفوا لها تنقصوا منها على حسب الذوق ديالكم. غنضيف أيضا واحد الملعقة صغيرة ديال الكمون، ممكن أيضا تضيفوا الزعفران شعرة أو الزعفران الحر، ممكن تنقصوا الكمون، ممكن ديروا أي حاجة بغيتو، ممكن تكتفيوا فقط بالملح والفلفل الأسود والكمون. ضفت أيضا واحد الملعقة صغيرة ديال التحميرة أو الفلفل الحلو. غنخلط هاد التوابل جيدا. اللحم أنا استعملت كيف ما قلت اللحم ديال العجل، ما فيهش بزاف ديال الشحمة، يعني ما فيهش الدهون بزاف. غسلته مزيان وخليته يستقطر من الماء جيدا حتى نشف كيف ما كتلاحظوا هنايا. من بعد غنرش هاد التتبيله هادي وغنحاول يعني غنتأكد بأن اللحم كامل يعني متبل بهاد التوابل هادي، خصوصا الملح ضروري باش ما يجيناش باسل لهاد اللحم هذا. من بعد كنوضعوا اللحم ديالنا في الطنجرة ديال الضغط بهاد الطريقة هادي. من بعد كنسدو على هاد اللحم هذا وكنوضعوه فوق نار مهيلة بزاف، وكنخليوه تقريبا ساعتين. من بعد مرور ساعة ونصف كنفتحو الطنجرة وكنقلبوه إلا لقيناه طاب صافي هو هذا كنحيدوه من الطنجرة. ضروري أنه يطيب مزيان ما يبقاش قاصح. إلا كان باقي خصو الوقت كنسدو الطنجرة ونخليوه لواحد نصف ساعة أخرى. غير هو ضروري نحسبوا الوقت ديالنا لأن هاد اللحم هذا بهاد الطريقة هادي كياخد الوقت تقريبا كيف ما قلت ساعتين. الوقت اللي كيطيب فيه اللحم غنوجدو جوج ديال السلطات أو جوج الأنواع ديال الخضر غنقدموهم مع هاد اللحم هذا. اللوبيا الخضراء غنوضعها في واحد الكاسرونة، وأيضا البطاطس الصغيرة اللي كيف ما كتشوفوا هنايا قشرتها غادي نوضعها في واحد الكاسرونة أخرى. غنغطيهم بالماء، ما غنعملش الماء بزاف لأن ما بغيتش هاد الخضرة هادي طيب حتى تهرى، يعني تولي كتهرس. بغيتها تبقى محافظة على راسها شوية، يعني تبقى اللوبيا تبقى شوية خضراء والبطاطا أيضا تبقى مجموعة باش ما تهرش. فغنغطيها بالماء. غنضيف أيضا تقريبا واحد نصف ملعقة صغيرة ديال الملح للبطاطس، حنا عارفين البطاطا كتبغي الملحة بزاف. وأيضا اللوبيا غنزيد لها شوية ديال الملحة باش ما تجيش باسلة، وغنردهم يتسلقوا تقريبا واحد 20 دقيقة. بالنسبة للبطاطا طبعا كنوضعوا فيها كندخلوا فيها واحد الموس، إلا دخل بكل سهولة صافي كتكون طابت. اللوبيا ما نحتاجوش أننا نسلقوها مدة طويلة، تقريبا كيف ما قلت واحد 15 دقيقة، وكنحيدوها ونخليو الخضر ديالنا تستقطر على ما نبغيو نوجدو اللحم ديالنا كيف ما كتلاحظوا هنايا. من بعد مرور ساعتين تقريبا فتحت الكوكوط. طبعا كنت كنقلبو ضروري المراقبة باش ما يتنشفش ويتحرق هاد اللحم هذا. من بعد مرور ساعتين أنا كيعجبني اللحم يكون شوية محمر، فغنوضعوه في الصينية ديال الفرن وغندخلو على درجة حرارة شوية تكون مرتفعة، ماشي بزاف، غير واحد 5 ديال الدقايق غير ينشف ويتحمر شوية. إلا بغيتو تحمروه في الكوكوط ممكن تحيدوا هاد الماء هذا وتردوه تسدوا عليه واحد 15 دقيقة وغادي يتحمر في الكوكوط نيت. أنا بغيت ندخلو الفران. كيف ما كتلاحظوا هنا هذا قبل ما ندخلو الفران اللحم طايب مزيان، يعني تقريبا كيتفرتت والرائحة ديالو كتجي لذيذة بزاف. بالنسبة الخضرة هنايا كيف ما كتشوفوا وضعت تقريبا ملعقة صغيرة ديال الزبدة في كل كاسرونة وملعقة كبيرة ديال زيت الزيتون. غنحك في كل كاسرونة جوج فصوص ديال الثوم إلى 3 الفصوص، وغنوضع الخضرة ديالي. هادو هما الكاسرونات اللي سلقت فيهم الخضرة، يعني
هما نيت مع عود غسلتهم غير شللتهم، وغنطيب فيهم اللوبيا الخضراء والبطاطا. كيف ما كتلاحظوا هنايا وضعت في الكاسرونة اللوبيا، والكاسرونة الثانية وضعت فيها البطاطا. غنتبل هاد الخضر هادي بشوية ديال الملح، طبعا ما نكتروش الملحة لأننا ما نساوش وضعنا الملح من قبل. غنضيفو أيضا شوية ديال الفلفل الأسود فيهم بجوج، وبالنسبة للبطاطا غنزيد شوية ديال الكمون، ممكن تستغناو عليه. بالنسبة للقزبور أو المعدنوس غادي نضيفو حتى من بعد حتى يطيبوا، حيت غنخليهم يزيدوا يتشحروا في هاد الزبدة وهاد الزيت هذا والتوابل. فغنحطهم فوق نار تكون شوية مرتفعة باش يتحمروا دغيا، لأنهم طايبين، بغيناهم فقط يتحمروا شوية في هاديك الزبيدة وفي هداك الزيت. نقلبوهم تقريبا واحد 3 ديال الدقائق إلى 5 دقائق، ماشي بزاف. بعد ما كتحمر لنا اللحم نراقبوها، طبعا ما بغيناهاش تنشف وتجينا يابسة، بغيناها تبقى فتية ولكن في نفس الوقت تجينا محمرة. فكنقدموا اللحم ديالنا بحال هاد الطريقة هادي، يعني كنوضعوه في الطبق في الوسط كيف ما كتلاحظوا كيجي فحال هاد الشكل هذا، طايب مزيان ولذيذ. وكيف ما لاحظتوا يعني المقادير بسيطة جدا، مجرد بعض التوابل فقط، يعني ما كاين لا بصلة لا تومة لا قزبر معدنوس لا حتى شي حاجة، طريقة جد سهلة وبسيطة. غنوضعوا الخضر ديالنا اللي وجدناها بحال هاد الطريقة في الجوانب ديال الطبق، اللي هي اللوبيا الخضراء وأيضا البطاطس. يستحسن أننا نقدموا واحد السلطة ديال الخضر طازج، يعني اللي ما طايباش. وكيكون هذا هو الطبق ديال اليوم. كيف ما كتلاحظوا كيجي رائع جدا ولذيذ وسهل جدا في التحضير. كنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، تجربوا هذه الوصفة هذه وتعجبكم ايضا. نقول لكم بالصحة والراحة، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.